اذا بسم الله الرحمن الرحيم. اذا مرحبا بكم في هذا الفيديو هذه ان شاء الله تعالى اللي غنشوف فيها التمرين رقم 2 اللي هو التمرين التطبيقي في الدرس ديال لو برودوي سكالار السنه الاولى بكالوريا. اذا لا كيستيون دونك لو بلان اي موني دان روبير او اي جي. دونك عندنا واحد المعلم منظم اللي هو او اي جي. دونك لا كيستيون نيميرو 1. Donc, déterminer la valeur du réel m tel que donc u perpendiculaire au vecteur v. Donc, les deux vecteurs sont perpendiculaires, يعني متعامدين. وعندنا les coordonnées ديال u هي m moins 3 وعندنا les coordonnées ديال v هي 2m 6. مزيان. Donc, شنو هي la question? دونك لا كيستيون هي نحددوا قيمة العدد m بحيث يكون المتجهتين u و v متعامدتين يعني perpendiculaires. دونك تنعرفوا بان الا عندنا دو فيكتور perpendiculaires يعني متعامدتين يعني لو برودوي سكالير ديالهم. دونك عندنا v u perpendiculaire à v. Il a deux vecteurs perpendiculaires. اش كيعني هذا؟ تيعني ça veut dire quoi? Ça veut dire le produit scalaire ديالهم اللي هو u v est égal à 0. donc إلا عندي le vecteur u عمودي على le vecteur v فإن البرودوي سكالير ديالهم كيساوي صفر. إذا باش تكون u عمودية على v خاص لو برودوي ديال u و v يكون égal à 0. donc ça veut dire quoi? Ça veut dire que u v يعني البرودوي سكالير ديالهم اش كيساوي. donc déjà عندنا les coordonnées ديال m و ديال v. donc نطبقوا القاعدة. donc غادي نديرو x x بريم يعني 2 يعني m في 2m يعني اش كيساوي؟ تيساوي m فوا 2m بلس y y بريم اللي هو moins 3 في 6. donc moins 3 fois 6 est égal à combien? est égal à 0. est égal à 0. علاش كيساوي الصفر؟ لان عندنا هادو متعامدين مزيان. دونك نحسبوا دابا. دونك عندنا 1 فوا 2m هي 2m au carré plus donc moins 3 fois 6 هي moins 18. moins 18 est égal à 0. est égal à 0. دونك هنا غنحصلوا على معادله. نحصلوا على معادله اللي هي 2m au carré moins 18 est égal à 0. دونك نحولوا هاد moins 18 للطرف الاخر غتولي 2m كاري تتساوي 18. مزيان. يعني ان m كاري تيساوي. دونك نحولوا جوج للطرف الاخر غتولي 18 sur 2 يعني ان m كاري تتساوي 9. يعني ان m اش كتساوي؟ كتساوي لا راسين دو 9 و m تيكال موان راسين دو 9. يعني ان m دونك جذر مربع 9 هو 3 و m كتساوي موان 3. يعني امتى كتكون هاد المتجهتين u و v عموديتين؟ في جوج حالات. الا كانت m تتساوي 3 ولا m تتساوي moins 3 moins 3. اذا هادو هما الحالتين اللي غيكون فيها لي دو فيكتور سون perpendiculaires يعني متعامدتين. مزيان.
إذا الآن غادي نكونوا جاوبنا على السؤال الأول. نمشيو للسؤال الثاني. إذا السؤال الثاني نمشيو للسؤال الثاني. دونك كالكولي كوس ديال U et V au sinus ديال لونغل U V. نحسبوا الكوس ونحسبوا السينوس. دونك تنعرفوا بان العلاقه اللي كنحددوا بها الكوس هي هذه. دونك غنحفظوها بالعلاقه هذه. الكوس ديال مثلا دو فيكتور. دونك في شنو هي العلاقه؟ هي لو برودوي سكالير ديال لي دو فيكتور سور على دونك المنظم. دونك لا نورم ديال اي فوا لا نورم ديال في. دونك هادي هي هو الكوس. مثلا الكوسينوس تنحددوه بهاد لا فورمول. نمشيو نشوفو دابا السينيس. دونك السينيس ديال لي دو فيكتور U et V اش كيساوي؟ كيساوي هو ديتيرمينون ديال لي دو فيكتور ديال U et V sur quoi? Sur la norme ديال U fois la norme ديال V. دونك هاد الجوج علاقات خصنا نحفظوهم. نحفظوا هاد الجوج علاقات ونطبقوهم باش نحسبوا الكوس ديال دو فيكتور ديال U و V. دونك عطانا لي كوردوني ديال U وعطانا لي كوردوني ديال V. اذا اول شيء الا بغينا نحسبوا الكوس ديال U et V نمشيو نحسبوا بعدا لو برودوي سكالير ديال U وديال V ومن بعد نحسبوا لا نورم ديال U الى لا نورم ديال V نضربهم بزياتهم. دونك نمشيو نحسبوا دابا لو برودوي سكالير ديال U و V. دونك عندنا U هي هادي هي موان 3 وعندنا V لو كوردوني ديالها هي موان 2 مزيان. نحسبوا دابا البرودوي سكالير ديال U V. نضربو x prime دونك هي موان 3 فوا موان 2 بلس y في y prime هي 3 فوا موان 2 est égal. Donc moins 3 fois moins 2 il y a 6 plus 3 fois moins 2 il y a moins 6. Donc est égal à 0. إذا هنا لقينا بأن البرودوي سكالير تساوي 0. إذا كان البرودوي سكالير ديال دو فيكتور تساوي 0 ألوغ هاد لي دو فيكتور كيكونوا بيربونديكولار. مزيان نحسبوا دابا الكوس ديالهم. الكوس ديال U و V اش كيساوي؟ دونك قلنا بان الكوس كيساوي البرودوي سكالير ديال U و V لقينا كيساوي 0. دونك غنديرو 0 سور اش لا نورم ديال U فوا لا نورم ديال V. دونك هادشي نورمالمون دونك حنا ما حسبناش لا نورم ديال U ما حسبناش لا نورم ديال دونك سي نورمال غيخرج لنا صفر لان الصفر مقسم على شي عدد يعطينا 0 يعطينا صفر. اذا الكوس هو صفر. نمشيو دابا نحسبوا السينوس. دونك الا بغينا نحسبوا السينوس قلنا غادي نحسبوا ديتيرمينون ديال U وديال V وقبل من داكشي غادي نحسبوا بعدا لا نورم ديال U ولا نورم ديال V ونضربوهم بغدياتهم. دونك نمشيو نحسبوا لا نورم. دونك هنا لقينا لو برودوي سكالير ايتيغال ا 0. كتبوه هنايا. دونك لا نورم ديال U ايتيغال ديجا عطينا القاعده ديالو. دونك تنديرو هي x au carré plus y au carré هي moins 3 à la puissance 2 plus 3 à la puissance 2 est égal. Donc moins 3 à la puissance 2 هي 9
3 لا بويسونس 2 هي 9 فتعطينا هي 18. دونك هنا ممكن نختزلوا هذه الكتابه. دونك 18 هي اش هي 2 فوا 9. دونك هي اش ولا نديرو هي 9 فوا 2 حسن باش تجينا ساهله. دونك 9 فوا 2 هي لا راسين دو 9 فوا لا راسين دو 2. ممكن نفرقوا لا راسين على 9 وعلى 2 مزيان. دونك لا راسين دو 9 فوا 3 وهنا فوا دونك هي اش هي 3 راسين 2. دونك هذا هو لا نورم ديال ديال لا نورم ديال لقيناه مزيان. نمشيو دابا نحسبوا لا نورم ديال في. اذا نكتبوا هنايا هاد لا نورم اللي لقينا دونك هو دونك اش كيساوي هو 3 راسين دو 2. هذا هو لا نورم ديال مزيان. شو دابا نحسبوا لا نورم ديال في. لا نورم ديال في دونك نفس الطريقه. نورم ديال في اش كتساوي دونك لا راسين ديال اش ديال موان 2 على بويسونس 2 بلس يكغيك على بويسونس 2 اللي هي موان 2 على بويسونس 2. دونك موان 2 على بويسونس 2 هي 4 بلس موان 2 على بويسونس 2 هي 4 فتعطينا هي لا راسين دو 8 هي اش هي دونك نختزلوها هي 4 فوا 2 هي لا راسين دو 4 فوا لا راسين دو 2. دونك لا راسين دو 4 هو 2. دونك هذا هو لا نورم ديال لو فيكتور في. مزيان حسبناهم دابا. اذا نمشيو نكتبوا دابا لا نورم ديال في اش كيساوي هو 2 راسين 2. مزيان. دونك هذا هو لا نورم ديال في لقيناه. مزيان. دابا نمشيو نحسبوا السينوس. دونك قلنا بان الكوس هو 0. نمشيو نحسبوا السينوس. دونك دابا نحسبوا السينوس ديال او وديال في كيخصنا نحسبوا الديتيرمينون ديال او و في. وعندنا قلنا بان الديتيرمينون كنحددوها بهذه الطريقه. دونك الديتيرمينون ديال او و في اش كنديرو اش كتساوي هو اش حتى نديرو بحال هكذا. تنحطو ديال اي هو الاول حيت سبقنا ب اي. دونك غندير موان 3 غندير هنا موان 3 وهنا في هي دونك هي الثانيه. دونك غندير موان 2 ندير هنا موان 2 ونحسب. دونك الديتيرمينون هي اش هي موان 3 هي هذا في هذا ناقص هذا في هذا. دونك هي موان 3 فوا موان 2 موان 3 في موان 2 مزيان. دونك اش كتساوي دونك موان 3 في موان 2 هي 6 موان دونك عندنا موان 2 في 3. دونك هنا تعطينا شحال تعطينا عدد موجب اللي هو شحال اللي هو 6. مزيان. 6 بلس 6 هي 12. مزيان. اذا هذه هي هذا هو لو ديتيرمينون ديال او وديال في. اذا شحال لقينا فيه هو 12. اذا انا شحال تكتبوا كيساوي 12. لقينا هو 12. مزيان. لقينا هو 12. الوغ ممكن دابا نحسبوا السينيس ديال او في اش كيساوي قلنا ديتيرمينون شحال لقينا فيها هي 12 على دونك نضربوا هذا في هذا. دونك نضربوا المنظم
ديال U في المنظم ديال في، ها هو لا نورم ديال U فوا لا نورم ديال في، يعني غنضربو 3 racine de 2 fois 2 racine de 2. Donc ça va, هي 12 sur quoi? Sur 6 fois racine de 2 fois racine de 2 هي 2. خاطرتينا هي 12. Donc 12 sur 12 هي 1. Donc sinus ديال U au V هو 1. سي نورمال. علاش؟ حيت لقينا بان U عمودية على V، الوغ بيكون الكوس يتيغال 0 والسينوس يتيغال 1. احنا لقينا تساوي 1. اذا حتى لهنا غادي نكونوا كملنا هذا التمرين التطبيقي هذا. اذا نتشوفوا ان شاء الله تعالى في التمرين رقم 3، تمرين تطبيقي اخر اللي غادي نشوفوا فيه لو سيركل ونشوفوا لا ديستونس دان بوين بارابور ا اون دروات. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.